السلام عليكم الاخوان، معكم ايوب. الاغلبية الاخوان عرفني وسيط عقاري. اليوم الاخوان عندي لكم على واحد موضوع خارج على الاطار العقار. انا الاخوان كنت كنتريني، كنت كندير كيك بوكسين وكندير basket، مرة مرة كنت كندير musculation. الحمد لله، ملي كنت كنتريني ما عمري مرضت، ما عمرني مشيت عند الطبيب، اللهم لك الحمد. الشتا تصب لك تخرج نيبالا. كانت المناعه، ال moral زوين، كتفكر زوين، actif، عقلية نقيه. باش نقول لك، بما كندوش والله ما كنت نشف ما والو، ما كاين لا برد لا والو. راه كنركب على الموتور، تيشورت، نيبالا. اقسم بالله دابا تقريبا عام وشهر باش خرجت من la salle، بقيت كنتريني basket ولا دارني راسي، وليت مرة مرة كنتعصب بوحدي، مرة مرة عاوتاني. اش نقول لك، عندي واحد الماريو في الدار عامرة دوايات على الراس، على الشقيقه، واحد العرق مرة مرة يضربك في راسك، رجليك يضروك، المصران، الشك والله، فهمتي؟ باش نشوف حتى حنا كنفرطوا. والله العظيم الاخوان كنت كنتريني، اللهم لك الحمد، ما مريض ما والو. عندك عاوتاني المثلث الذهبي، شنو هو؟ عندك الرياضه، الراحه، الماكله. حنا الاخوان كنفرطوا. احسن حاجه، نصيحه، حاولوا تخدموا 3 ايام في السيمانه، au moins مرة week-end. اللي خدام السبت الحد هو المادام كدا بوحدو، يمشي يجري الغابة ولا يشري البحر، الحلاوه.